السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة صفية عنان للتريكو الآلي. في هذا الفيديو سأشرح لكم هذا الفستان الصغير، وهو لطفلة بعمر 3 سنوات. في البداية سأحدثكم عن الخيط، لأن الكثيرات يسألنني عن الخيط الذي أستعمله، وهو خيط عادي الذي أشتغل به كل مرة. بالنسبة للمغربيات فهم يعرفون هذا النوع من الخيط، أما بالنسبة للأجانب فأنا اشتغلت لكم أو حسبت لكم عدد السطور بالسنتيم. ففي 10 سنتيم طولا عندنا 42 سطرا، بينما في العرض فهناك 36 غرزة. هذا هو حجم هذا الخيط الذي استعمله. أما بالنسبة لمقاييس الفستان فطوله الكلي هو 50 سنتيما، ودوران الصدر هو 60 سنتيما، بينما حفرة الإبط إلى الكتف 11 سنتيما، وعرض الكتف 23 سنتيما، وطول الظهر 22 سنتيما إلى التنورة. هذه المسافة، هذه 22 سنتيم. بالنسبة للجيلي سأتركه إلى حين شرحه، وسأبدأ معكم شرح طريقة الفستان. الفستان كما ترون هنا فهو قطعة واحدة، كله قطعة واحدة، بما فيه هذا التزيين هو أيضا مشتغل مباشرة مع الفستان. كل الزيادات التي عليه هي فقط خياطة من الجانب ولمسة كروشي في الحواف، أما هو فقطعة واحدة. نبدأه كالتالي. فهو سأبدأ ببداية عادية، إما أن ألف الغرز أو أعملها بالكروشي كما أريتكم عدة مرات. سنبدأ طول الفستان كله من 55 إلى 55 على سطح الماكينة، لكننا سنبدأ فقط من 30 إلى 50، وهذا هو المنتصف. لماذا وضحت هنا الصفر؟ لأن هنا سأعمل التنورة بسطور مختصرة، بينما هنا سأعمل فوق الفستان أو الصدر أو الظهر، هذه المنطقة. حين أبدأ من هنا فطبعا كل 10 سطور سأعمل سطور مختصرة، وعند العشرة الأخيرة يعني 10 سطور هنا، ثم كل 10 غرز أعمل سطرين وأرفع 10 وسطرين إلى أن أصل إلى العشرة الأخيرة، حيث سأعمل 10 على 10، يعني 10 سطور. هنا سأريكم في الفستان لتلاحظوا الفرق. هنا تظهر تلك 10 سطور الأخيرة، بينما هنا فقط 10 سطرين كل 10 غرز أو إبر، وهنا أعمل 10 سطور لكي أحصل على عرض أكثر في الأسفل. هي تظهر هنا. هذا بالنسبة للتنورة. أما بالنسبة للجانب الآخر الذي هو الأعلى فأنا سأبدأ من حفرة الإبط، بحيث سأبدأ ب6 أسطر أولا، أبدأ ب6، ثم أضيف غرزتين أو إبرتين كل 6 أسطر 3 مرات. بعد ذلك سأضيف ما تبقى من الغرز، وهي 19 غرزة، سأضيفها كلها إلى أن أصل إلى 55 غرزة، فيصبح العدد الذي أضفته هو 25 غرزة، يعني 6 زائد 19 غرزة تساوي 55 غرزة. بعد أن أصل إلى هذا المستوى، عندما أضيف 19 غرزة الأخيرة طبعا بالكروشي سأضيف 6 سطور فوقها. بعدها سأعمل هذا التزيين هنا
وترون. وهذا وما يعني أفعل في هذا فقط أنني أرفع هذه الغرز وأترك هذه فقط 20 غرزة أو إبرة، وأضيف كثافة كبيرة أو ضغط أو تنسيون كبير، فأشتغل 10 سطور وأطويها وأضع بينها سطر بكثافة يعني ضئيلة جدا 2، ثم أضيف 10 سطور بكثافة أكبر وأطويها فأحصل على هذه الطريقة ستجدونها في آخر الفيديو على الماكينة. بعد ذلك سأضيف هنا 24 سطرا. هي 24 سطرا. بهذا أكون قد أتممت الكتف، فأنتقل إلى حفرة العنق أو الكول. هنا سأبدأ بحذف 15 غرزة مرة واحدة، ثم أشتغل سطرين وأحذف غرزتين كل سطرين 3 مرات، ثم أضيف 30 سطرا. يعني لو أضفت 15 سطرا فقد أكون قد أتممت الربع. من هنا سأصل إلى الربع بإضافة 15 سطرا. أما 30 سطرا فكلها يعني في وسط حردة العنق، ثم أبدأ بإضافة غرزتين كل سطرين 3 مرات لأتم دوران العنق، ثم أضيف ما نقصته هنا من 15 غرزة سأضيفها هنا في هذا المكان. طبعا وأنا أشتغل كل 24 سطرا أضع تلك غرزة تزيين. هذه دائما أفرق بين هذه وهذه ب24 سطرا دائما. لاحظوا أنني وضعت هنا 5 وجعلت هذه الوسطى أكبرهم. إذا أردت أن تضعيها كذلك أكبر فستضيفين فقط 4 غرز، يعني 24 إبرة. هنا 20. وبعد أن نصل إلى هذه المرحلة سنبدأ بالعمل العكسي. هنا حذفت 15 غرزة وأضفت 2 كل 3 أسطر، كل سطرين 3 مرات، أضفت 30 في الوسط 30 سطرا. هنا سيبدأ العكس، بحيث هنا كنت أنقص عفوا، هنا سأبدأ أضيف غرزتين كل سطرين 3 مرات، ثم أضيف 15 غرزة مرة واحدة، ثم 24 سطرا، فأعمل تلك الغرزة غرزة تزيين، ثم 6 سطور، ثم أحذف أو أغلق 19 غرزة وأمر ب6 أسطر، ثم أحذف غرزتين كل 6 أسطر 3 مرات وأنتهي ب6 سطور. هنا أكون قد أكملت الأمام كاملا. وأنا طبعا أفعل كل هذه الأشياء وأنا أشتغل سطور مختصرة في التنورة. بعد ذلك أنتقل إلى الظهر الذي هو إكمال لكم هكذا لأنها قطعة واحدة كما قلت. هنا الظهر هكذا. تلاحظون أنني هنا انتهيت ب6 أسطر، سأضيف 6 أسطر أخرى وأبدأ بزيادة غرزتين كل 6 أسطر 3 مرات كما فعلت في البداية. يعني هنا هذا الربع سيكون كالربع الأول للبداية، ثم أضيف 19 غرزة و6 19 غرزة و6 سطور زائد 24 سطرا. هنا هي 30 لأن الظهر لن أعمل فيه تزيين، ستكون 30 سطرا، ثم أحذف 5 غرز لأعمل كول، ثم أجمع جميع يعني سطور كول الأمام أو حفرة الأمام. هنا سأجمع كلها تلك الاثنتين 3 مرات،
زائد 30 سطرا زائد تلك الاثنتين 3 مرات التي فيها 6 سطور تساوي 42 سطرا. بعد ذلك سأضيف هنا 5 غرز وأشتغل الكتف 30 سطرا، ثم أحذف 19 كما فعلت هنا في آخر الأمام. سأحذف 19 غرزة وأشتغل 6 سطور، ثم أبدأ بحذف 2 كل 6 سطور 3 مرات وأضيف 6 سطور ثم أغلق فأصل إلى 30، فيصبح عندي كالبداية من 30 إلى 55. هنا أنتهي من الفستان. أما بالنسبة للجيلي فمقاييسه كما ترون هنا: عرض الكتف الواحد 9 سنتيم، أي هذا المكان من هنا إلى هنا 9 سنتيمات، ودوران الصدر كالفستان 60 سنتيما، طول التريكو 30 سنتيما، وطول الكم 30 سنتيما. الطريقة هي أيضا بسطور مختصرة، وهو كما ترون يعني هو قطعة واحدة عدا الأكمام اشتغلتهم لوحدهم، وهو بهذه التزيين نفس طريقة التزيين الفستان، هي نفس الطريقة. الفرق أنني هنا دخلت بلمسة إبرة فغيرت الشكل. انظروا هنا يعني قمت بخياطة بهذا الشكل في هذه الغرزة، هنا خياطة قسمته على 4 هكذا فأصبح بهذا الشكل. أما الطريقة أو المقاييس فهنا بدأت من 45 إلى 25، يعني 70 غرزة. في هذا النصف من الصفر إلى هنا فهو يعني أسفل التريكو. أما هنا فهنا حيث العمل، يعني هذا المكان هنا حيث يكون الاختلاف تماما. هنا بدأت يعني ب25 غرزة، فبدأت كالعادة بلف الغرز أو تشتغلون بالكروشي أفضل. بعد ذلك بعد كل 4 أسطر أعمل سطور مختصرة بحيث أرفع غرزتين، 2 هما الأولى ثم 5 ف5 ف5 إلى أن أصل إلى الصفر، دون أن أنزلهم، يعني دون أن أرجع وأعمل أنزل 5 5 ثم 2، لا، فقط أرفعهم ثم بعد ذلك أمر فوقهم لأنزلهم ب4 سطور. بعد هذه ال4 سطور أقوم أيضا بسطور مختصرة للمرة الثانية هنا قبل أن أعمل الزواقة أو تزيين، أمر بسطور مختصرة ثم أنزل فأعمل هذه الزواقة التي في 20 غرزة كما هو في الفستان، كما شرحت في الفستان. فقط هنا أترك 3 غرز ومن هنا 2 دون أن أعمل فيها الزواقة حتى تبقى يعني فراغ هنا. انظروا هذا الفراغ هنا حتى لا تلتقي هذه الزواقة أو التزيين مع القول. أترك هنا 3 غرز وهنا 2 قبل الصفر، ثم أعملها كما عملتها في الفستان والتي قلت لكم أنها ستكون في آخر فيديو، سترون الطريقة. بعد ذلك أشتغل 4 سطور ثم أعمل سطور مختصرة ثم 4 سطور ثم سطور مختصرة ثم أعيد من جديد الزواقة هذه وأشتغل على هذا المنوال إلى أن أعمل 2 الأولى والثانية. بعد ذلك عندما أعمل الثانية التي هي بهذا الشكل هنا في الورقة أعمل 4 سطور ثم سطور مختصرة ثم أرفع كل هذه يعني هذا الجزء أرفعه وأضعه في وضع انتظار
حتى أحذف هذه الحفرة التي سأضعها للإبط. لماذا هذه الحفرة هكذا؟ لأزيد من وسع الكم. فأحذف غرزتين كل سطرين 5 مرات، ثم أرفع كل هذه الغرز أو الإبر، أرفعها لأشتغل هنا أعلى الكم، لأن أعلى الكم سيكون أكبر من أعلى الصدر، بحيث سأعمل فيه ثلاث تزيينات، يعني 3 زواقات بنفس الطريقة أشتغلهم كما فعلت هنا. يعني سأعيد 4 سطور، ثم سطور مختصرة، ثم 4 سطور، ثم سطور مختصرة، ثم أعمل زواقة، ثم أعيد هذه الأشياء 3 مرات. عندما أنتهي بالسطور المختصرة الأخيرة أرفع هذا الكم، هذا أعلى الكم أرفعه. لماذا؟ لأنزل هذه الغرز لأشتغل في هذا المكان، بحيث أضيف ما نقصته هنا نقصت غرزتين كل سطرين 5 مرات، هنا سأضيفها أيضا، سأضيف غرزتين كل سطرين 5 مرات. بهذا أحصل على هذه الحفرة. ثم أبدأ في الاشتغال في هذا الجانب الظهر. في الظهر سيكون يعني نفس الطريقة التي اشتغلنا بها الأمام، إلا أننا سنعمل هذه التزيين، هذا التزيين 4 مرات. انظروا هنا في الأمام مرتين، في الخلف سيكون 4 مرات. ثم أعيد ما فعلته هنا، كل هذه الأشياء التي فعلتها سأعملها أيضا في الظهر بنفس الطريقة. انظروا هنا، ها هو الأمام، هذا الأمام فيه زواقتين فقط. ثم هنا عملت تلك الحفرة التي حذفت فيها غرزتين كل سطرين 5 مرات، ثم أوقفت هذه الغرز كلها، هذه أوقفتها واشتغلت هنا لأعمل كل هذه إلى هذه. انظروا فوق الكم هناك 3 زواقات أو تزيينات. ثم بعد ذلك أعمل هنا فأضيف هذه الغرز 2 5 مرات، يعني 10 غرز التي أضيف. ثم أشتغل الظهر، انظروا الظهر 1 2 3 4 4 مرات، ثم فوق الكم 3 مرات، ثم أعود من حيث بدأت إلى الأمام فأشتغلها مرتين ثم أغلق. هذا بالنسبة للصدر والظهر. أما بالنسبة للأكمام فالكم أيضا يعني اشتغلته بطريقة يعني عادية. بدأت الغرز بلف الغرز من 30 إلى 30، ثم اشتغلت 10 سطور، ثم أضفت غرزة كل 10 سطور، مجموع 110 سطور. يعني وصلت إلى العدد إلى 80 غرزة، من 40 إلى 40. ثم بدأت بحذف 2 كل 4 سطور 5 مرات، يعني أضفت 20 سطرا هنا، فأصبح عندي مثل البداية من 30 إلى 30. هكذا انتهيت من الكم، ثم خيطته هكذا. انظر هذه 20 سطرا خيطتها مع تلك التي عملت 2 كل سطرين 5 مرات. هنا خيطت مع تلك 20 سطرا وخيطت من 30 إلى 30 وهنا، فأصبح الكم بهذا الشكل. الموديل هو سهل جدا ويحتاج القليل من الوقت، أو الكثير بالعكس، الكثير من الوقت. لهذا فاشتغلوه بحذر وبتأني. وإذا أردتم أو من أراد أن يحصل على هذه الباترونات الورقية فليدخل إلى صفحتي على الفيسبوك صفية نيتين مشين، أو إذا أراد شرح أكثر فلا بأس أن يدخل على مجموعتنا ورشات جدة، وبهذا أستطيع أن أقوم معه خطوة خطوة إلى أن يقوم بإنجاز هذا الموديل.
أتمنى لكم فرجة ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.